ولا مشاو ياك حاضي حاضي معايا oui ها اينا سوشي الدراري، اينا سوشي اخويا الصغير. حنا هذا فين بيعرف الدراري، هذا فين بيعرف ما عرف. لا انا عرفتك ادم، راه تيقول لي صاحبي راه الحجيره هاد الايام تراباج. والله لا والله انا جبت سوشي تا هو هنايا. والله الا شوف déjà كيرابي. OK لا حيت ما يمكنش الدراري اول مرة هكا بالروز وهذا هكا ديال افلا ما كنعجبش. واخا عندهم الدراوي طراك شهر والله العظيم. والله العظيم بحال هادو كتفاها انت تفاها انت سير هو كتاب قرا مدرسه ولا سكسون يا سير اخويا بعساه. والله العظيم والله الا عجب والله الا عجب بصح والله العظيم. لا شي ما برو تكتب لي منافق لا ولا على الياس بالخايب راه ما عندي مع الياس. انا راه اخويا راه تنهضر على شي واحد، تنهضر على شي واحد راك هو بعد ما كنت لا وانا نايض راه ما على هذا. ولكن انا حاجة واحدة اللي ما عجبتنيش هو هذا السبان بالروج هو اللي ما عجبنيش خويا السوبر الله يحفظك. دراري الشاط اللي شكرا لك. شوف والله الدراري فين شوف ديال الياس فين شوف ديال واش طلعوا الدراري واش طلعوا ابي حمار. يوتيوب هي تدل هنا ما عرفتش شي رجال صراحة بلان ما عرفتش كي قالت لي هاد الارض وماشي شي حاجة الصراحة باش تقولوا هذا راه حيت تخارى معاه راه عنده مشكل. انا ما عنديش مشكل مع شي واحد، انا ندير react حي نسمع الكلمات نسمع اش تقال واخا تضحك وانا تنضحك راه ماشي زعما انه كاين ميول. ما كاينش ميول. انا الدراري راه محايد في ال réaction ديالي. نتوما تصنتوا لل track اش بان قبل ما نتصنت لها انايا W يا صافي من قبل قليل لي شي كتب لي. هادو les miniatures تاع صحاب Free Fire. هاد ال miniature سميتها cocotte minute. شنو هي cocotte minute؟ يا بحال وكلات شي طيبلات كلات اللي شي خردوله cocotte minute شي واحد زرب لي عليها mais فيها معاني. المهم تتبقى miniature، تتبقى ماشي miniature يا ماشي artwork. هذا هي work ال art ما كاينش برا ولكن هنا كاين ال work، ال work كاين ولكن ال art ما كاين حيت باز mais زوين بالرجوله. الاهم حاجة هو المزيكا ماشي اللعيب. كيفاش هو ستوريات ديالو هو story انس لي جيم شتش بعدا استوديو تاع اول جي، هذا استوديو تاع كيفاش داز يعني غالبا هنا يكون تلاقى مع اول جي وان تلاقى مع لو سان دوني احسن دوني في العالم. مع الدراري في سان دوني ساكنين حدا عواز تيبيعوا تما المسمان وداكشي. وكنت نمشي عند انا راه كان عندي واحد الفيديو مع الدراري نوريكم واحد الفيديو قديم معاهم هنايا في الدار. نجبد لكم واحد الفيديو غادي تخراو. هذا راه فيديو ديالي قديم هو فيه شوية تخسرت الهضرة. نقدر نقول لكم هنا فين قديت اول intro تاع ديالي. انا نوري لكم هاد خرا طاقيت فيه طوطو هنا بدو تخراو. هذا راه فيديو قديم الدراري بزاف. غنجبدو لكم واه صاحبي كرايات. عرفتي هاد التكرايات يبقاو زعما هاد التكرايات هادو غادي يبقاو ديما محفورين في دماغي صاحبي حيت bro دوزت بالرجوله فهمتيني والله زعما الخراب. انا في سان دوني هنايا، انا سان دوني بالضبط. انا الدراري مازال هنايا. هذا فين كتجيت اول intro تاعي الصراحة. دريس ما دريس واش دريس الفري نتوما دابا كنت ما تمرقلوا بيا لا mais واش بصح هادشي هذا راه الموت ما فيهاش. اول لا البارح كنت مع الدراري راه ما تنضحكش في هادشي لا باش تعرف. الو السلام عليكم. GTA ما فيهاش واش يلعب GTA هو بلا اخباري خويا. هادشي راه كان بنادم تيدير هادشي راه ما عرفتش اخويا ما بغيتش نزرب وما بغيتش نقول شي حاجة تخرج ليا هادشي ضحك صراحة. ما زعما راه القضية مشات صراحة ك intro عادي حمسك عادي طلع ليا هذا ودرت ما سمعتش track. mais هادشي هذا ناضي زعما هو اللي كاتب. انا كان هو اللي كاتبو راه بلان جي والله الا بج عباد الله الحساسية قربان تاع الغبرة الصبربر اليوم تنوض الغبار يا حص. هذاك هبط للتروا واقيلا ما بقاش كاع هذاك ولا تيلعب العصبة وتيلعب داكشي ديال الماتشات بارا. هذاك جاب ليه الله الخبز حتى عنده ما الله يسولت الخير الله يجي ليه شي المدخل صافي. ماشي الدراري انا ما فراسيش شي راه انا واحد القضية اللي ما عمرني فهمت لها كيفاش انا تنمرض في البرد وحنا normalement بغيت نمرض في البرد خص يكون كاين البرد. علاش تنمرض في البرد وكاين راه normalement خصني نمرض بشي حاجة عندها علاقة بالحرارة. بو des fois سمي راسو دي لا دانفي حيت واحد هي ان بلا راه صاحب ساعتين ضرب فيها 20000 عنده pub. شوف الدراري هذا الصراحة. شوف دابا كاين اللي عادي يقول بان حيت هو عاير الاخر راه انا عندي مشكل ولا mais كلمة حق كلمة شهادة الحق. ولينا تنفاش واحد الانسان تيقول كلمة حق ولا يبين العين مع شي واحد لا ما خدم على زعما ما تهضر على حيت هو فاش تعاير بالوالدين مع خوك حتى هو تيسب الوالد. واحد الانسان تيسب انا ما تنسبش يكون عندي معاه واش مجاج راه كان شي راب هنا كان rappeur والله الا كان عارف ما فهمت هو تيدل لينا على حاجة واحدة بانه هو اللي كتب ال track يعني هو اللي عنده chaîne تيرابي فيها واللعيب.